ذوات النحلة وقالت ما عندي وزير طماع يداري. قلت ليها شوفي يا شامة ظريفة، ناس العدل ولاد المشرف تريكة المختار، ربي يحجبهم من مكايد كل من هو غشاش. قالت النحلة السلطان طبيب والراعي مضرور، ولا وزير يبلغ الخبارة، ولا وزير يبلغ الخبار. في البريود اللي حبيت نشارك فيها في لي زاتولي تاع بروبوزي باغ لاسوسياسيون سينما اي ميموار، لي زاتولي دو بيجايدوك تاع الفيلم الوثائقي الابداعي. كانوا كاينين دي زيفينمون في ولايه وهران في الجزائر، كانوا كاينين دي زيفينمون دي مانيفيستاسيون على السكن، وسبيسيالمون في هذاك لوندروا كانوا كاينين دي مانيفيستاسيون، ناس غلقوا الطريق باش الوطاب ما يعدوش بور مانيفيستي لا سيتوياسيون. اي جينيرالمون الناس كاع من يفوتوا على هاد البلاصه كوشت الجير كي تعدي من تم سواء بسياره ولا على رجليك، كيما قلت قبيل في الديبا، ماشي مكان اللي ينشاف، سي با اغريابل افوار باسكو تو ديتروي la décharge publique partout. C'est désagréable à voir. Donc un jour فايتين انا واحد الصديق تاعي بالسياره من هذه المنطقه، وقال لي شفت هذه البلاصه، درت شفتها، قلت له لا ما شفتهاش، قلت له سي لا بريمير فوا راني نشوفها. من بعد سالت نفسي سؤال باللي اون فات راني في كل مره نفوت من هذه البلاصه وجامي شفتها ريالمون. فيو كو لا سيتوياسيون ثاني في هذيك لا بيريود كانت شويه ديستابيليزي بارابور للناس اللي كانوا يطالبوا بالسكن. دونك جي يو ليدي دو فير ان فيلم دوكيومونتير على الاحياء الفوضويه وسبيسيالمون كوشت الجير، هذاك لوندروا اللي réellement ما شفتهاش افون. Donc ça m'a donné l'occasion de vivre avec les gens pendant un moment, on va dire 6 mois, de rencontrer plein de gens, les personnages dans le film et d'autres personnages. Donc c'était vraiment un moyen pour rencontrer des gens, pour passer un moment avec les gens d'un endroit اللي réellement pour la première fois راني نشوفها وبغيت نشوفها pour de vrai. Donc voilà, j'ai décidé de faire un film documentaire sur ça. هادي كيما نقولوا هذيك هي الزريعه جات هنايا، الزريعه جات مع الواد، هي حبه رقيقه صدقت هنايا في الواد هذا، الواد هذا أنا اللي صورته. سوينا المجحف رقعتنا هنايا. كاين شي وحدين زعما كيما نقولوا كيما قلت لك في المشتين غبنوا، كاين وحدين هم انا ما كنت اشتغل فيهم غايه، راهم منا الجهه هذه منا، كي حاجر عليهم الماء كيقوى الماء هنايا نغبنوا شويه. شوف كي تفوت ديك الغبينه كي شغل ما غبناش، كي تفوت ديك الدقيقه تاع الغبينه كي شغل ما غبناش، نوضو نقو نمسحو نفض من هذا يعاون دا، خاطر حنا جوارين ساكنين في رحبه، اذا كنت تعاوني وانا نعاونك. كي شغل ما حمل الواد ما جا ما صبتنا ويصيبنا نضحكوا، عادنا ديك الدقيقه ونزحفوا فيها زعما نتقلقوا بان ما يبغيش خوه حتى يموت حتى يطيح قدامه. لذلك تجري معاه ترفد معاه تحط معاه، الله غالب. انت ثاني تكون مغبون يعاونك، ماشي غير انت تعاون، انت ثاني كيطيح عليك تكون عليك غبينه ثاني يعاونوك. والحمد لله عايشين غايه. صباح تنوض تروح تاكل كسرات، تجي نورمال قهوه تشرب، تضحك مع امك مع ابوك مع اختك مع اخوك، ولدك يكون جاي من قرايه تضحك معاه نورمال. عايشين عيشه اوفا كي حنا كي الراشي.
انا ما قالك انت تعطيني ولا الحكومه تعطيني، قالت لك ولا عينها تعطيني، كل جابت زاد شافت فينا احنا كاع. ماشي تشوف فيا غير انا لا تشوف فيا، تشوف فينا كاع. المهم زعما ماشي داينها بالحكومه، الحكومه في خدمتها وحنا في خدمتنا، المهم راك عايش. سوف كو في مدة 6 أشهر اللي مضيتها في مع هاد الناس، أنا لفت انتباهي هاد ال3 أشخاص، 3 شخصيات اللي هي هواري، عبد القا وطاهر. على خاطرش ما كنتش نتصور باللي على الانتيريور دان بيدونفيل غادي نلقو كلش، غادي نلقو انسان اللي il fait tout pour gagner sa vie، جونر يدير اعمال صغيره، جونر يبيع في السوق، ولا كيما غادي نلقى ان ديبلومي اون جيني انرجيتيك، كيما غادي نلقى تاني فنان. et ça m'a beaucoup intéressé, et à un moment je me suis décidé c'est aussi un choix aussi، قضية اختيار. اختاريت هاد ال3 شخصيات باش تاني نقدموا ابوبري لمحة على اختلاف شخصيات اللي كاينين هنا. باش نقولوا اوسي باللي كيما كاين هادو 3 شخصيات كانوا كاينين ناس اخرين، بالك فنانين، بالك دي زيتيديون، بالك يبيعوا لا دروغ، بالك tu vois. دونك سي ان موند اللي يجمع ناس مختلفين في المهن اي ان مومون بوندون لو تراجي تاعنا بيان سور تلاقيت بناس وشفت ناس اللي مارسوا مهن اخرى، مي شوالا ان مومون صديق جيتي بلوتو في ان تروك تكنيك اللي هو سويفغ لي بيرسوناج، تبع الشخصيات تاعك جوسكا لا فان، باسكو تنجم تكتشف اشياء اخرى بلوز انتريسونت تاني في هاد الشخصيات اللي بالك انت شفتهم غير في الظاهر، غادي تكتشف اشياء اخرى au lieu d'aller chercher ailleurs. وغادي تاني ان مومون لو كان تقعد تشوف في الشخصيات كاع ما غادي نديروا ان فيلم اللي بالك ما يكملش، كيما رومبو 1 رومبو 2 غادي نديروا كوش الجير حتى تولي كيما لي فو د لامور، تولي كوش الجير 225 ايبيزود. الدبليس كيقولوا لصقنا في الدور طاي دوم اخافوا في الديريكت، هي ما عنديش هي في الديريكت. عرف ليش قررت الدبليسان قررت ما كنتش فاهم هذه كانت كاع غابه، كي تجي طالع منا كي تلحق هنا تخاف، غابه فيها عيد اللي تخاف تهرب، كي تلحق هنا تهرب. كانت عندي الشيبانيه سقسيتها قلت لها ودي انا ما نعرفش نقرا، انا قرا ما دخلش في راسي، كتجي تخدم قلت لها تعطيني 10 في بورسات، تخدم ديجيلا قاعد تخدم ديجيلا، خدم بورسات نبيع بورسات، صور 5000 6000 2000 3000 اللي نصورها زعما نجيبها للدار. من بعد وليت نخدم خضره مع صحاب الخوارة، نخدم خضره واحد يعطيني 1500، خطره واحد يعطيني 10000، خطره واحد يعطيني 20000، خطرات ما يعطونيش كاع، خطرات نخدم باطل. المهم زعما كيما نقولوا سفريت في هذه الخدمه، باه بنادم كيما نقولوا تعبت. ومن بعد نست عليها وين شريت موطو قعدت نخدم البيض، نبيع البيض في المارشيات نورمال، نصور ديك 80 90. بعد شطرح تاني هي كيف الخدمه غير هي. بنت لي هذه البلاصه اون فاصل دارنا عرفت سبحان الله، بلاصه اون فاصل داركم قاعده خاويه، شنو بدير بها؟ خاويه، دوك ما بناها واحد ما داها واحد اون فاصل دارنا. قلت انا ندير فيها بوتيكه صغيره.
En fait, فيما يخص لا سيكونس تاع الجماعه اللي كانوا يديروا لا ميوزيك القصبه اللي نقول لها احنا القصبه في الجزائر. سيتي ان تروك فريمون خارج على النطاق تاع لا تكنيك غيالمون. ça n'a rien à voir avec la technique parce que في هذاك لو جور في هذاك الوقت كنت داير موعد مع طاهر لو بيرسوناج. كنت داير معاه موعد باش نسجلو يعني بور لو فيلم. عيطت له في تليفون قلت له طاهر وين راك؟ قال لي اسمح لي ما نجموش نسجلوا اليوم. قلت له علاش؟ قال لي راه عندنا وعده غادي نحضروا الوعده خاطرش هو خدمته فنان ياكل خبز بداك الشيء. قلت له وين غادي دير الوعده؟ قال لي غادي نديرها في البلاصه الفلانيه. ايوا يلا ربط الكاميرا وجريت. كاينه واحد الرساله راها من عند خونا زلول ولد الروخو قال لي كبر لي بالشيخ الطاهر الشيخ زلول قال لي ما تنسى الشيخ المطار هنا قال لي كبر لي بالشيخ بن خده والشيخ الجيلاني هذه كبرى خونا عبد بن نواح يا وليداتكم استزير هذه قال لي في خاطر مول الكاميرا وحبابه وخوته وابن عمه وداها حتى الفيلة. روحت ديت هذاك لو بلون من بعد كي جبتو في المونتاج لا مونتوز elle a proposé des choses في المونتاج باش دير des choses في المونتاج et je pense que pour moi ça dérange pas le c'est-à-dire le côté technique في الفيلم ni le côté humain parce que انا en fait le film هذا c'est un montage كاع غادي حنا نديرو مونتاج تاع لا رياليتي بصح الرياليزاتور مسؤول على المونتاج اللي يديرو. ما خصكش تخرب في لا رياليتي ما خصكش تشوه الواقع. دير مونتاج على روحك مونتي كوم تو فو بصح ما تشوهش الواقع اي سي اون ريسبونسابيلتي. دونك فوالا انا ما شوهتش الواقع. سيتي ان سبيكتاكل لي ما je l'ai pas préparé ou جا في pendant le travail qui m'a dépassé si je peux dire ça. وانا بانت لي بلي سي انتيريسون دو كابتي هذا لو مومون. احنا كيما هكا حامدين ربي وطريق شابه تاني حامدين ربي شواله نبغوا ربي ورانا في فوضوي يريقلوا لنا غير فوضوي تاعنا وما خصنا حتى حاجه خاطش كايري مغبون. كاين اللي راه كايري في الدوار كاين اللي راه كايري وكاين اللي الله غالب عليه ان شاء الله اوبليغاتوار اللي يكري وكريه كي دايره صاديب وطايح في واحد راجل معاه ناس صاديب وطايح في واحد مكان حاله مزكر فيه الا كانت هذه الدير قد يحسبها لها بقدر ومن الحق الشهري يجي تطبق عليه. ما تطبقش على مطرق بالبونيه. هذا الديفو وين؟ الديفو من كنت عايش فيها هذيك البلاصه وعجبتني عليها نظره درت فيها تصويره بصح كون مكونش عندي على هذيك المنطقه ما عنديش عليها تصويره كل شغل نساها تروح كاع من بالي ما عنديهاش غير كل كنت في قهوه تقهويت وخرجت. Ça commence à être très très intéressant. Donc par rapport à Abdaqa,
هذاك لو مومون كانت يدي في البوطونه اللي تاع الكاميرا. دونك جافي لو شوا دو كوبي ولا دو ليسي. البلان هذاك صورناه ا 4 دو ماتان انا وعبد القا. كنا فوتنا وقت في رحبه اونسومبل، ريحنا في رحبه افيك دي زامي منا، دخلنا للدار 4h30 اون ا كومونسي ا فيلمي. عبد القا سالني هذا السؤال، خليت لا كاميرا بغيت نشوف وين قد يوصل هذا الحوار اللي بيناتنا. شغل بغيت نخلي شويه لا رياليتي تدينا، ماشي شويه بالك بزاف، باسكو سي جو سوي لا سي بور كابتي لا رياليتي. دونك خليت هذاك الشيء يتمشى. من بعد كي جيت في المونتاج سؤال هو il est pas simple, il est compliqué d'un point de vue cinématographique, il est très très compliqué. C'est que يولي le personnage هو يدير معاك الفيلم، ماشي انت تدير مع le personnage الفيلم. D'un point de vue cinématographique, je pense que c'est fort, même humainement parlant, c'est fort. من بعد باش خليت هذا لو باساج في الفيلم وحطيته في لو فيلم، باسكو موا جي جوجي باللي هذا الفيلم هذا سي با اونيكمون مون فيلم، سي نوتر فيلم، باسكو اون ا في لو فيلم انصومبل. سي غراس ا عبد القا، غراس ا واري، غراس ا طاهر، غراس ا موا كو لو فيلم هذا ندار. دونك لو فيلم تاعنا لو كان نقلع حاجه اللي عبد القا كان باغيها في لا رياليتي نقلعها انا من الفيلم، ça veut dire que en quelque sorte je conditionne mon film. وبالك غادي نضغط على الفيلم بزاف et c'était pas intéressant pour moi. بغيت الامور تتمشى بواحد لا سبونطانيتي، بواحد العفويه في الاشياء. في المكان غير مناسب، علقت من غير مناسب دير قبل باش تعيش. قال لي ما تعيش، جبت تكون اغريسيف. لقيت وقت راه طلب كيما بس انا اش قال لي يعني تا اغريسيف بصح ناس ملاح، ماشي ناس ملاح تكون اغريسيف معاه، خاطر غادي تضحك ما غاديش تعيش. حنا قلنا ماناش عايشين، حبس كبير راه كبير، ما قلنا نعاود بارتي بصح حبس خدمة لازمة لا والو. بصح الحمد لله هادي هي الدنيا صاحبي. ايوا ايش تحكي لنا انت على حياتك؟ قول شو درت في حياتك؟ بعت بورتات؟ لا. بعت في كارو؟ لا. بت برا؟ اه. هربت من داركم؟ لا. ما هربتش من داركم؟ لا. قريت بالشامبة تاع الشيبانية تاعك؟ لا. قريت في سروال متخو؟ مقطع؟ دي في الساكو دوغي خدمي؟ قول. لا. دونجوريس غادي تقرا في بلايص واعرين في وقت واعر، اوبليجي تكون راك فاهم ولا مش فاهم؟ قول زيد احكي. ميم بارابور لا ميوزيك، باسكو اذا لاحظت كنت كاينه في الديبيو لا ميوزيك تاع الناس الغيوان et c'était je pense que c'était pas imposé parce que en fait الموسيقى تاع الناس الغيوان والموسيقى تاع القصبة c'est le côté c'est la bande sonore تاع لا رياليتي تاع هاد البلاصه تاع هاد المكان، باسكو هاد الناس موسيقتهم هذه هي، عايشين بالناس الغيوان، عايشين بالقصبه. دونك جو فولي نخلي الطابع هذا كيما راه، ما نأثرش عليه انا، بلوتو خدمتي تكون في جهه اخرى،
عندي اون ايدي، عندي ان اوبجيكتيف شراني باغي ندير في الفيلم، عندي لي فيسال دو مون فيلم، بصح شوالا نخلي ان اسباس ان بو لارج لا سبونتانيتي، لا رياليتي تاع لا رياليتي تاع المكان، باش ما يكونش كاين لو كونديسيونمون. حديد وحجره وتراب وتوره يبنوا حيوط كي شجر البلوط، سكاره في قوم لوط. اعتداء جنسي على راسي، على فكري من بكري يتعاود، كروشهم خارجة وكبار المراود، يغنوا القرآن بالقلب البارد، يذبحوا للعيد فاطمة وكلثوم وعمر وعابد. شكون اللي قال هذا الكلام؟ أنا الصح والغلط، أنا الحارس والمفرط، أنا التراب والباب، أنا التاقة والزعاقة، أنا السقف والهف، أنا الحيط اللي قدامك، أنا رايك وأعمالك، أنا عقلك وهبالك، نجيك مين تبغي ونروح في يد ربي، نقابلك ونحاسبك ونعاقبك بالمصاوبة. نوري لك الصح باش ينطح، ومنين يجرح ومرادي تفرح، تغني وتشعر وتلحن وتلعب وتصور، تشك تز مساحتك. شخص غير مناسب في المكان غير مناسب. اغريسيف.